يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون من الحلويات المشهورة جدا بالكافيهات. اليوم رح نعمل مع بعض الباباروتي أو بحكولها كمان فطائر القهوة، وإن شاء الله رح نعملها بعجينة جدا رائعة. تابعوا مع الفيديو وتعالوا نشوف طريقة العمل. أول إشي هون رح نعمله رح نحضر للعجينة، رح نحتاج كاس من الحليب، طبعا عنا لازم يكون دافي. رح نحتاج حبة من البيض تكون عنا بدرجة حرارة المطبخ، ورح نحتاج كمان هون 3 ملاعق كبار من السكر. بما إنها عجينة حلويات لازم تكون عنا العجينة حلوة. رح نحتاج معلقة كبيرة من الخميرة تكون عنا ممسوحة، وكمان بما إنها عجينة حلويات ممكن تستخدموا الفانيلا، بتعطي نكهة كثير طيبة للعجينة. بخفقهم كثير منيح مع بعض حتى تتجانس عندي كل المكونات. وهلا هون راح أغطي الصحن وراح أترك الخميرة تفور عندي من 5 دقائق ل10 دقائق. لازم نتأكد عنا إنه الخميرة فارت قبل ما ننزل الطحين. الطحين هون رح نحتاج 2.5 كاس من الطحين، ممكن تحتاجوا أقل أو أكثر من الطحين حسب نوع الطحين عندكم. كمان هون رح نحتاج ربع معلقة صغيرة من الملح. باستخدام مضرب العجين هون رح أعجنها. طبعا لازم تتشكل معنا عجينة طرية متماسكة، ما تشدوها كثير بالطحين وما تخلوها كمان تلزق على ايدكم. واكيد هاي العجينة ممكن تعملوها على ايدكم، بس الاسهل انكم تستخدموا اكيد العجانة. هيك عندي طبعا العجينة تمام. رح اورجيكم القوام. هيك عنا القوام ممتاز. هلا هون طبعا رح افرد العجينة شوي ورح انزل الزبدة. بالنسبة للزبدة هون رح نحتاج 70 جرام من الزبدة، تكون عنا الزبدة هون لينة بدرجة حرارة المطبخ. برجع هون بعجنها حتى تلم مع العجينة. طبعا هون لما تنزلوا الزبدة شوي بتغلبكم، بس بالأخير رح تلم معكم العجينة. هيك عندي طبعا صارت العجينة جاهزة. برجع هون بعجنها في ايدي شوي، وبعديها بشيلها بحطها بصحن وبغطيها. هون تركتها ترتاح تقريبا مدة ساعة، ممكن تتركوها حد ساعة إلا ربع، بس أكثر من ساعة ما تتركوها. بغطي وجه العجين حتى ما ينشف معي، وراح أتركها هون تخمر بدرجة حرارة المطبخ. هيك عندي طبعا العجينة بعد ما تركتها ترتاح. عجينة قطنية جدا هشة. طبعا العجينة القطنية من الحليب السائل، من البيض، من الزبدة اللي احنا استخدمناها. برجع بعجنها شوي، بطلع الهواء منها، وبعديها ببلش أقطع فيها. رح أحكي ملاحظة بالنسبة لعجينة الحلويات، الأفضل دائما إنه نستخدم معها الزبدة، بتضلها معنا العجينة جدا طرية، وبتضلها طرية لأكثر من يوم. طبعا هون أنا قطعتها، ورح أخذ كل قطعة عجين قطعتها وأشكلها على شكل كرة. رح أحكي ملاحظة بالنسبة لحجم الكرات، الأفضل إنه يكون معنا وسط، يعني ما تكون معنا كبيرة وما تكون كمان معنا صغيرة كثير، حتى إنها رح ترجع تنفخ معنا بالفرن حتى يكون معنا الحجم جدا مناسب. ما شاء الله طبعا هاي الكمية عملت عندي 12 كرة. هون تركتهم يرتاحوا تقريبا مدة 5 دقائق، وهلا هون رح أحشيهم بالزبدة. بالنسبة للزبدة هون طبعا استخدمت 120 جرام من الزبدة. كل قطعة عجين حطيت فيها 10 جرامات من الزبدة. هون عن الزبدة لازم تكون باردة. لما تيجي تسكروها بهاي الطريقة بترفع الأطراف شوي لفوق وبتسكروها كثير منيح. زي ما حكيت لكم هون الزبدة لازم تكون عنا جدا باردة حتى إنها ما تيجي على أطراف العجينة. طبعا هون أنا اشتغلت كل الكمية وبعديها رتبتهم بالصينية. الصينية عندي هون مفروشة ورق زبدة مش متوفر، ادهن الصينية بكمية بسيطة من الزبدة، والأفضل إنها تكون الصينية طبعا عندكم ما بتلزق. هون رح أترك العجين يرتاح تقريبا، هون رح أتركه يرتاح مدة نص ساعة. لازم تغطوا وجه العجين حتى إنه ما ينشف معكم. بهاي الفترة رح أحضر لخلطة القهوة. رح نحتاج طبعا هون معلقة كبيرة من القهوة سريعة الذوبان، استخدموا أي نوع. ورح أحط هون معلقة كبيرة من المي السخنة. بحركهم كثير منيح وبخليها على جنب حتى تبرد. بالنسبة هون للتغطية رح نحتاج 70 جرام من الزبدة تكون عنا باردة، ورح نحتاج نص كاس من السكر البودرة. طبعا هون رح أنعم الزبدة مع السكر حتى يتجانسوا مع بعض. ولما أشوف عندي هون الزبدة صارت طرية، طبعا رح أنزل الفانيلا بتعطي نكهة مميزة، ورح أحط هون حبة من البيض تكون عنا بدرجة حرارة المطبخ، ورح أخفقهم كثير منيح مع بعض.
أول ما تبلش عندي هون تتجانس المكونات رح أنزل القهوة. طبعا الأفضل إنها تكون عنا بدرجة حرارة المطبخ، فعشان هيك لازم تشتغلوها أول إشي. هيك عندي طبعا الخليط تمام. هلا هون رح أنزل الطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج نص كاس من الطحين بالإضافة إلى معلقة كبيرة. برجع بخلطهم مع بعض. هون الأطراف طبعا كل شوي بتنزلوها حتى تتجانس عنا كل المكونات. برجع كمان هون بخلطهم. طبعا هاي الخلطة الأفضل إنكم تستخدموا المضرب الكهرباء، مش متوفر ممكن تستخدموا الشبك، بس الأسرع وحتى تاخذوا نتيجة أحسن استخدموا مضرب الكهرباء. راح أورجيكم القوام. هيك عنا القوام ممتاز. هون راح أستخدم كيس الحلواني. كيس الحلواني كثير بيساعدنا بالشغل. راح أنزل كل كمية التغطية، وبهيك عندي خلطة التغطية صارت جاهزة. وهيك عندي كمان الفطائر بعد ما تركتها ترتاح تقريبا مدة نص ساعة. على طول طبعا هون راح أزينها وحطوا كمية منيحة على كل الحبات. راح أحكي ملاحظة كثير مهمة، الزبدة عنا هون لازم تكون باردة، يعني ما تكون معنا سائلة وما تكون معنا طرية، حتى إنكم ما تشدوها كثير في الطحين. إذا شدت معكم الخلطة كثير بالطحين ما بتنزل على الأطراف. الصينية عندي هيك جاهزة، بدخلها الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا على درجة حرارة 190، الرف الوسط، حطيتها هون على الشبك. المدة من فرن لفرن بتختلف. أنا هون تقريبا أخذت مني أكثر من 15 دقيقة. ما شاء الله ريحتهم بجد جدا شهية. طبعا الفطائر وهي بالفرن ممكن تنزل شوي من الزبدة، بس في الأخير رح تشرب الفطائر كل الكمية. هون أنا قدمت جنبها نسكافيه، ممكن تقدموا جنبها أي قهوة أنتم بدكم إياها، وممكن كمان تقدموا جنبها المشروبات الباردة. من أطيب وألذ الوصفات صراحة. هاي الوصفة بعتبرها مثل وصفة السينابون، جدا مميزة ونكهتها جدا طيبة. طبعا هون أنا زينتها بالنوتيلا، ممكن ما تزينوها تقدموها مثل ما هي، بس النوتيلا كمان هون بتعطيها نكهة جدا طيبة. هاي الفطائر بتيجي مقرمشة من برا وقطنية جدا من جوا. وهاي وصفتنا، بتمنى إنها عجبتكم، بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.